أنا دائما اقول اطفالي تربية واخلاق حلوين. حلوين. بس ما دا اشوفها هالايام، احس صايرة عندكم شوية طالعة عن الطريق، واللي يطلع عن طريق شو نسوي؟ نشده. وانا راح اشدكم شدة قوية. اكفو لا تنهزمون، اكفو، بعدني بعد ما مخلص كلامي. سمعوا سمعوا، انت انت اي انت اي انت افتهمت؟ وانتي اي انتي اي انتي بعلي بعلي تنهزمي، افتهمتي؟ خوش؟ هذا انذار. انذار ايش؟ انذار الثاني طرد. طرد؟ طرد ايش؟ يلا صير عقال. لا لا لا، عقال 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 عقال. شلون تصيرين عاقلة؟ شلون تصيرين عاقلة؟